هيدي منا رقصة فرح، هيدي رقصة حزن. في كتير ناس سألت عن الرقصة اللي راحت viral وصارت ترند. عبد الرحمن الملقب بالشامي نزل غنيته دكتور، بخلال 24 ساعة وصلت ل 3 مليون views، وهي أسرع غنية لإله وصلت لهالعدد من ال views بخلال هيدا الوقت القصير. وإيه هيدي الرقصة كانت رقصة حزن، هيك عبر الشامي عن حزنه وخيبة أمله لما شاف البنت اللي حبها بعد فراق. حققت هيدي الغنية نجاح كتير كبير من بعد ما أخذت 21 ساعة تصوير متواصلة وفريق عمل متكون من 160 شخص تقريبا. On set قدم عراب الجيل أداء أكتر من رائع ومؤثر. هالأداء عم بكبر له ال fan base يوم بعد يوم، وهالشي تثبت لأنه الغنية صارت number 1 trending بدول عربية وحتى أجنبية. ومع كل ال awards اللي حققها وبعده عم بحققها بهيدا العمر، استاهل لقب عراب الجيل، واكيد نحن فخورين انه كانت جزء من هيدا العمل. ماليني جفاف.